ليه دايما حاسة انك خايفة لو فضلتي لوحدك؟ ليه دايما بتقبلي بأي موقف أو أي إهانة تتعرضي ليها لمجرد انك خايفة الشخص ده يمشي؟ ادخلي جوه نفسك، حبي نفسك، المسي كل تفصيلة فيها، حسي بكل ميزة جواها، حبي كل صفة ربنا ميزك بيها. المكان ده هو الخاص بيكي، ودي مساحتك الشخصية، مساحتك الداخلية اللي مستحيل حد يدخلها ولا يقرب منها. لمجرد ان حد يخش يعدلك على ركن فيها، ستوب، انت مالك انت اصلا، اتفضل بره، ده مكاني انا، ده بتاعي انا، خاص بيا. ولو حس ان هو لازم يتحسن، مفيش مانع ان انا احسن منه علشان انا علشان انا احبه، مش عشان ارضي بيه حد. ازاي تحبي نفسك؟ ازاي تلمسي احسن ما فيها؟ ازاي تحبي الركن الخاص بتاعك؟ ازاي تبني روابط وعلاقة مع كل صفة او كل ميزة ربنا ميزها؟ ليه دايما حاسة انك خايفة لو فضلتي لوحدك؟ ليه دايما بتقبلي بأي موقف او أي إهانة تتعرضي ليها لمجرد انك خايفة الشخص ده يمشي؟ ادخلي جوه نفسك، حبي نفسك، المسي كل تفصيلة فيها، حسي بكل ميزة جواها، حبي كل صفة ربنا ميزك بيها. المكان ده هو الخاص بيكي، ودي مساحتك الشخصية، مساحتك الداخلية اللي مستحيل حد يدخلها ولا يقرب منها. لمجرد ان حد يخش يعدلك على ركن فيها، ستوب، انت مالك انت اصلا، اتفضل بره، ده مكاني انا، ده بتاعي انا، خاص بيا. ولو حس ان هو لازم يتحسن، مفيش مانع ان انا احسن منه علشان انا علشان انا احبه، مش عشان ارضي بيه حد. ازاي تحبي نفسك؟ ازاي تلمسي احسن ما فيها؟ ازاي تحبي الركن الخاص بتاعك؟ ازاي تبني روابط وعلاقة مع كل صفة او كل ميزة ربنا ميزها؟